اليوم عندنا هذا بوتيته، شوف بوتيته كله طيب. بس عندنا هنا ماي حار، هذا عندنا ماي حار، هذا بوتيته نحن ماي حار. شوفوا هذا بوتيته ماي حار، هذا بوتيته ماي حار، شوفوا هذا ماي حار، هذا كله هذا بوتيته ماي حار. متابعيني هذا بوتيته باولي. عندنا مكشانة، هم طاشة، عندنا مطاشة، شو مطاشة هاي؟ هذا أنا ما استعملها، شو أسوي؟ أستعمل هذا. شوف هسه شوفوا كل بعض. أشوف هذا. واو. شوف صارت. هذا السين. هسه راح اسوي جهته كلها بالسين، ما نستعمل مطاشة ما قلت. شوف شلون صارت، شوفوها. هذا هسه شوفوا، شوفوا هذا بوتيتي واو. نكمل بوتيتي هذا وراح شوفوا مقطع شلون صار. هذا السيم معين، شو معين هذا، بعض. شوفوا شلون صار. هذا بوتيتي، هذا ماي دافي. راح الحين بعد. بعدين شلون صار بوتيتي نظيفة. هسه كلها راح اسوي من هذا السيما معي البوتيتي. بعدها ما لها، شوفوا، بعض شلون صارت. صارت بوتيتي شحالها طبعا. هذا كله بالسيما معين، بعد ما حاجة هذا. وهذا مطاشة، شوفوا عندي هذه، هذه مطاشة لبيتها بعضكم. شوف شلون صارت بوتيتي. هسه كلها قشرب، وهاي بوتيتي، هاي شيء تكشير عنها. شوفوا بوتيتي شلون صارت. هذا مكتوب عليه، شوف هاي بوتيتي، شوف هاي بوتيتي، ها هذا قشرتها بهاي. وهذا المواد راح اسويه اليوم. عندنا اليوم ذبيحة، عندنا اليوم قاعد مثل الشجر. اخوي حيصير الشيخ عشير حيصير، بعدين لنا فترة مع 20 واحد وجبنا له ذبيحة. وهذا المواد وهذا الكشميش وهذا الشعرية وهذا الكاري وهذا الزيتون وهذا البزاليا وهذا المعجون وهذا الشطحات. ومعكم الشيخ ابو ضياء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا تبع مش بجوزتين، وهذا المقصود.